مساء الخير عليكم متابعيني. طبعا عندنا اليوم زيت أنفاس العشبي، طبعا شيء خيال لأي كحة. طبعا الدهان يكون على الصدر وعلى منطقة الحلق وعلى الصدر من الأمام ومن الخلف. طبعا هنا راح يوقف بإذن الله الكحة، السعال بأي طريقة، سواء في بلغم أو بدون بلغم. وطبعا يصلح للصغار، للكبار، للحوامل، للأطفال من فوق 3 سنوات تقريبا، 2.5 3 سنوات، كله يصلح لهم. طبعا روعة جدا جدا في إيقاف السعال والكحة. مكونها الأساسي زيت السمسم الصليط، وبإذن الله راح يكون متوفر في المتجر من بكرة، وأيضا راح يكون متوفر في المحل بإذن الله.